الاي اي بشكل الاقرب للاي اي اللي احنا اليوم نستخدمه، يعني نقدر نرجع الى سنه 1950 بجامعه مانشستر. 1950 جامعه مانشستر. آلان تيورينغ. آلان تيورينغ يعني اجى سوى شيء اسمه الإيميتيشن جيم. فهذا يعني اول شيء، اول بادره، يعني اول بادر بالضبط، اول بادر الذكاء الاصطناعي. عمر احنا ترى بدينا تسجيل. قول والله. ايه، وماكو مونتاج. يعني فخلي ببالك كل شيء اللي راح نحكيه راح يضل يعني. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ عوف تليفونك زين؟ صار اوكي. طبعا اللي يسأل واللي راح يريد يعرف شنو اليوم احنا قاعد نسوي، بودكاست عنوان لغوة. دائما اني وعمر تجمعنا. طبعا عمر صديقي من اي سنه عمر؟ 2005. ايش كم سنه؟ يعني 20 سنه تقريبا 20 سنه. فدائما تجمعنا هالاحاديث انيا، يعني دائما تصير احاديث على مواضيع معينه. ففكرت يعني بانه نسوي هذا البودكاست ونحكي على كل حلقه نحكي عن موضوع هو بالنسبه للناس يعني يعتبر فد لغوه يعني. طبعا عمر العلي غير عنه صديقي، مونتير في قناة الMBC في برنامج صدى الملاعب، ومثل ما تشوفون بودي بيلدينج همينة يعني. يعني راح احكي شوي، انا خايف لان اذا غلطت يعني راح يقوم يطقني بشو اسمه خلاص يعني. لا ماكو شيء. فبس فماكو مونتاج يعني. ماكو مونتاج. ما راح دير بالك. فبس فاليوم يعني راح نحاول نحكي موضوع شائك شويه، وان شاء الله يعني يكون شيء للناس حلو. انت شو رايك بالتجربه؟ والله تجربه كلش حلوه، واول تجربه لي طبعا. يعني تجربه مختلفه لانه مرات انا اسوي فويس اوفر مثل ما تعرف، اكو اشياء انا سجلتها. هي البرنامج اللي هل كنت تعلم. طبعا هو كله يعني فويس اوفر كان عمر العلي. وعمر العلي بالمناسبه، انا بدي احكي اسوي لكم بعدين راح اقول يسوي عمر العلي بالمناسبه هو ابن الفنان الكبير محسن العلي. فيعني اصلا يعني معرفتي به كانت عن طريق والده الاستاذ محسن العلي. فيعني هاي معلومه هم للناس حتى يعرفون. شلون بلشت؟ والله كان بيها كره شوي بالبدايه، كان بيها يعني عدم راحه، صح؟ كان بيها مشاكل، بس يعني قوت علاقتنا بسرعه كلش. بسرعه مو طبيعيه يعني. وبالبدايه انه صارت مشاكل. صرنا نشتغل بمكان واحد، كنا نطلع سينما جروب كامل ونتحاكى انا وياك، كل واحد يطلع بسيارته وياه مجموعه. الله يذكرهم بالخير الشباب، موسى، مهند، غسان عزيز، وايد جروبات. تحياتنا لهم طبعا، تحيه كبيره. كنا نطلع بس ما نتحاكى انا وياك. ضلينا بحدود اسبوعين 3، بعدين صارت علاقتنا قويه. اشتغلنا اول شيء انا وياك اغنيه، بعدين اشتغلنا اغنيه ثانيه. لا قول الاغنيه شنو هي؟ حسام الرسام، يوم ما قرصتني عقربه. هاي تاريخها لازم تتذكر طبعا. الله يرحمه علاء سعد، الله يرحمه. بعدين بعدها فصلنا من الشغل، بس صرنا اصدقاء. قلت لي واحسن طبعا اكيد. اي شيء يربط الشغل يعتبر علاقه الصداقه وعلاقه منتهيه بنظر يعني طبعا. وهو هاي معروفه يعني لوجيك. شوف يعني بعيدا عن موضوع الصداقه طبعا خلال هال20 سنة يعني هواي ناس عدوا علينا، وكلهم طبعا ناس أكيد بيهم الخير والبركة أكيد. بس دائما يعني صعب جدا بأنه تلقى صديق وتستمر وياه. والأصعب من هذا بأنه توصل مرحلة بأنه واحد يفهم على الأخ.
فما تصير مشاكل بعد بعدم تفهم يعني رياكشن، بعدم تفهم حكاية، بعدم تفهم قصد معين، بعدم تفهم مرات عدم الرد مثلا. فأنا جدا سيء بعدم الرد، أنا يعني أعترف صراحة يعني. شوف الرياكشن هاي معروفة يعني، واحد فهم الثاني من الرياكشن بالضبط. فكلش مهم بأنه واحد يتعدى. فأعتقد يعني البودكاست يعني أنا كنت حريص جدا بأنه تكون بي طرف، لأنه تقريبا المنطقة اللي أنا مرتاح بيها راح أحكي كأنه راح أحكي شيء طبيعي. ويا نفسك. هالأيام البودكاستات كلش هواية صارت حيل. صح. يعني أنا من أطب على السوشيال ميديا مثلا على الانستغرام أو على التيك توك أو على الفيسبوك، يعني عدد كبير جدا من البودكاستات، وأكو طبعا شغلات حلوة جدا وأكو شغلات عادية يعني أكيد يعني الكثرة موجودة وأكو تنوع يعني، وهذا أهم شيء. بس يعني أنا شفت ناس أكو ينتقدون مرات بالكومنتات بأنه خلاص كافي بودكاست، صار كل واحد يسوي بودكاست. طبعا هو موضوع البودكاست أصلا هو قديم يعني، هو من أيام ستيف جوبز، من سواه تقريبا 2009 نزلوه. والفكرة كان بأنه راديو يكون موجود على الابليكيشن بال يعني من ضمن الايباد، كان اصدار من اصدارات الايباد، فموجود حتى برا بامريكا بشكل كبير. بدأ عندنا مؤخرا بالوطن العربي. أنا بالبداية يعني كان عندي شوية مثل يعني متردد بأنه أسوي ما أسوي. سويت أنا كضيف يعني أكثر من بودكاست، وعجبتني التجربة كلش، بس متردد بأنه هل أنا أريد أسوي ولا لا. فشفت طبعا عندي بودكاست ثاني يعني اسمه مسموع، بس ذاك بودكاست مسموع هو بس يعني أحكي عن مسيرتي، عن بدايتي شلون، يعني أحاول ألهم الناس مثلا الجديدين أو اللي يريدون يدخلون شغلة شلون ممكن يدخلون يشوفون تجارب مثيلة. فشفت البودكاست هو أعتقد الوسيلة حاليا بأنه أنت تقول برأي معين ممكن يكون بفائدة للناس، وهو الوسيلة الأفضل اللي راح توصل في هذا الوقت. يعني قبل الناس ممكن كانت تسوي مثلا كتب تكتب ممكن عن مقالات صحفية، يعني أشياء هواية، فحتى توصل فكرتك يعني أنت تقول فكرة شو راح تقولها. فإحنا في الوقت الحالي أعتقد بأنه يعني البودكاست هو أهميته تجي بأنه تقدر تتوصل فكر أو تريد توصل صوتك أو تريد توصل رأيك بموضوع معين. فأنا أعتقد الكثرة يعني مو شيء بمضرة. أنا أشوف الناس يعلقون بأنه هو خلاص كافي كله بودكاست، ما أعتقد بمضرة. يعني تنوع، ممكن هذا التنوع راح يجي بي فايدة يعني. فأنت شنو البودكاستات اللي تحب تشوفها يعني أكثر شيء، ولا ما تتابع بودكاستات؟ والله بودكاست يعني بودكاست عادي ماكو مونتاج، روح كمل. بودكاستات ايه قليلة يعني. تعرف انه بناء الاجسام مثلا ما اتفرج انه على الكالوريست. صدق اكو بودكاست مال بناء الاجسام؟ ايوه كل شيء انه تتخيله، سواء السيء والجيد. صح. انا شفت بودكاست، اكثر بودكاست ويا بيج جانتي مثلا، يعني هي من هالنوع يعني. لا بيج جانتي انه غير مسار، بس راح اقول لك شغله. يعني جانتي كثير اكو اشياء يحكيها واقعيه وصحيحه بصراحه يعني. الله يخليك كل شويه تندق بجانتي. الله يخليك. لا جانتي على راسنا من فوق، واحسن واحد يسوي بودكاست. لا طبعا. لا الله صحيح. لا كلش صحيح. هو الاشياء اللي يقولها صحيحه. انا كلش متابع له، واكو اشياء يحكيها منطقيه واكو اشياء يحكيها مفيده بصراحه. و يعني البقيه بصراحه ما اتابعهم لانهم ما يقدموا شيء بصراحه يعني، بنظر يعني مع احتراماتي للكل. بس انا جانتي متابع له بطريقه يعني مو طبيعيه. الشغلات الثانيه مثلا الكالوريست اتفرج مثلا ممثلين اجانب يعني اشوفهم هسه منو دي هواي بس اكثر شيء انا اتفرج لهاي الاشياء. زين هو البودكاست يعني يعني اريد اسال سؤال. هو البودكاست غالبا وانا واحد من الناس استخدمه واني دانام، يعني بخلي بس صوت مثلا، او مرات بالسياره ودا سوق. فمثلا بودي بيلدينج شلون بس تسمع يعني
بدون ما تشوف؟ شنو المعلومات اللي ممكن تاخذها؟ هواية انه يعني نمط الاكل مثلا، نوع التمارين. المشكلة صاروا كثار مثل ما قلت، يعني صاروا كم هائل يقدمون معلومات. احتفظ به نفسي انه اللي يقولون المعلومات انه صحيحة او غير صحيحة هذا الشيء يراجع لهم. بس هواية اي واحد انه طلع يسوي بودكاست اوكي يريد انه يعني يشوف بالانترنت ويقعد يحكي الطريقة اللي يقول بيها، وهل هي مقنعة، هل هي انه صحيحة. زين انا اسالك سؤال، شنو لغوة هذه يعني ليش انه لغوة؟ زين قبل ما اقول لك شنو لغوة، انت حاول دائما تبوع بعيني من تحكي، وترتني عينك من نوم النات، توترت ما قدرت. ضل خلي التواصل حتى خليك حتى خليك مركز وياي. ضل غامض خليك مركز وياي. لغوة طبعا يعني العراقيين يعرفوه، وبالعراق دائما احنا عندنا هواية كلمات لها اكثر من معنى. يعني مثلا واحد اذا شغله يعني متعبة او ما يريد يسويها يقول لك يا معود لغوة هاي مثلا. او مرات اذا اكو شغله معقده حتى تنفهم بانه فيقول لك اوه فد لغوه، يعني طيها صعوبه بانه حتى تنفهم. باللغه العربيه الفصحى هو الكلام الغير معتاد عليه، فتقريبا المعاني وحده. والاسم اللي يعني ليش حسيت بانه راح يكون مناسب، لانه يعني احاول كل حلقه نختار موضوع يكون شائك، يكون لغوة، يعني مو موضوع سهل، موضوع بيه صعوبة حتى ينفهم أو حتى يتفسر. يعني مو دائما صعوبته تجي بأنه هو صعب للشرح، لا، صعب بأنه يعني ممكن تفسيره، أو صعب أنك تخلي له قواعد معينة مثلا. فحسيت يعني مبدأ اللغوة يعني راح يكون مناسب لهذه المواضيع، فلذلك هذا الاسم يعني جبالي وما ادري. اسم قوي بصراحه، يعني ما حد مسوي بصراحه. يعني ان شاء الله ما حد مسوي حتى يظل يعني انه بس يعني. فاليوم اللغوه مالتنا راح تكون عن موضوع جدا شائك، موضوع اللي هو الاي اي او الذكاء الاصطناعي، artificial intelligence. اوكي شوف، فبأنه احنا اللغوه مالتنا يعني حتى ما تروح بمواضيع هوايه، اكو ساعه، انت ما سالت ليش الساعه موجوده ساعه رمليه؟ ما يظل سافر عليه، وليش زرقاء؟ اول شيء زرقاء عن الحسد يعني. لا، الساعه الرمليه هذه هي مدتها ساعه. زين. فاحنا لما نبدي لغوه مالتنا، لغوتنا اللي راح نحكيها اليوم واللي هو الذكاء الاصطناعي، راح نقلب الساعه حتى اللغوه ما تزيد عن ساعه. يعني من يخلص توقف هاي الساعه خلاص، احنا بعد لازم ما يعني نبطل اي لغو بموضوع الاي اي. فمستعد؟ زين انت ليش ما قلت لي بالطريقه انا جايك يعني بالموضوع اللي راح تطرحه، حتى واحد يحضر او واحد يقدر يسالك؟ ما اذا حضرنا ما راح يكون يعني ما راح يكون ساعه ونص زايد. حتى انا ما حضرت، انا بس ادري بانه اليوم راح احكي على اي يعني على الذكاء الاصطناعي. اي شيء ثاني ما محضر، يعني معلومات يعني ضعيفه على الذكاء الاصطناعي. بس هو احنا اليوم نحكي يعني هو مو بس يعني المسألة مو بس بأنه هل معلوماتك قوية أو معلوماتك ضعيفة، أو معلوماتي قوية أو معلوماتي ضعيفة. المسألة أكثر هذا الموضوع شائك وماخذ يعني الناس كلهم يحكون به، فنريد نحكي بكل وجهات النظر، نريد نطرح كل الأسئلة. يعني ممكن أطرح أنا السؤال أنا ما أعرف إجابته، يعني مو دائما يعني اللي راح نقوله إحنا ببت قاطع بأنه هو هذا تفسيره. إحنا نطرح الموضوع، نحاول نشوف يعني الحلول مالته شنو، هل يعني اللي قاعد نقوله قريب من الحقيقة أو حقيقة هذا الموضوع. فلذلك ما حبيت أقول لك حتى يبين طبيعي. بس خلي نبدأ اللغوة راح أقلب الساعة. مستعد؟ خل أحضر أسئلة. يلا بدأت اللغوة. شوف، قبل ما تسألني سؤال راح أسألك أنا سؤال، أوكي، وراح تجاوبني عليه، وراح أرجع قبل ما تخلص الساعة الرملية مالتنا والساعة اللغوية مالتنا، راح أرجع أقول لك عليه. يعني لا تقول لي هسه ما راح أسألك ما راح تقول لي الجواب، لا تقول لي ليش. سؤالي هو بأنه شنو الأغلى، الذهب لو الحديد؟ لا جاوب عادي. طبعا الذهب. طبعا الذهب. هذا طبعا الذهب. طبعا الذهب والنعم أحلى ذهب. هذا راح نرجع له بعدين بآخر الحلقة، راح أعرج على هذا السؤال اللي سألتك إياه. فنبدي الاي artificial intelligence او الذكاء الاصطناعي، الموضوع اللي الناس والكوكب كله يحكي بيه،
اكيد اني وانت بما انه احنا يعني بالميديا بالفيلم ميكينج راح نحكي بتاثيراته علينا احنا كصناعه. فمن وين حاب تبدي بالاي اي؟ شو وقت بلش الموضوع بالذكاء الاصطناعي؟ من اي سنه؟ هل هو بلش انه من الافلام؟ هل هو بلش من يعني من فتره طويله او قصيره؟ هل كان انه يعني خلال 30 أو 40 سنة طلعت أفلام هواية ممكن بلشوا يعني انزرعت فكرة براس المخترع، بحيث ممكن أنه واحد ليش ما نسوي هذا الذكاء الاصطناعي، الخوارزميات، الأشياء هذه، من اخترع هذا الشيء؟ شوف، هو سؤال جدا عميق يعني، إن شاء الله أحاول أعرف يعني أجاوب عليه. موضوع ال AI، خلينا أول شيء هو شنو ال AI، خلينا نشرح يعني تفاصيله. هو أنه جهاز، مو شرط على فكرة، مو شرط يكون كمبيوتر، هو جهاز يقدر يسوي مجموعة عمليات دون تدخل الإنسان. ليش مجموعة عمليات؟ لأنه مثلا أنت عندك الحاسبة أو الكالكوليتر، هي هم تعطيك جواب، بس أنت شو تقول لها؟ أول سؤال مثلا 3 زائد 4، هي راح تقول لك 7 وتوقف، ما راح تقول لك بعدين شو تفكر عنك. يعني أنت راح تعطيها الخطوة الجاية، أنت راح تقول لها زين 7 زائد 15 وهكذا. فإذا أنت تدخلت في كل خطوة تعطيها للجهاز تفهم بأنه شو راح يسوي، هذا ما صار AI. AI بأنه الجهاز يفكر بخطوات متلاحقة، يعني يفكر بالخطوة الأولى والثانية والثالثة. يعني أنا أقول للجهاز بأنه أني أريد مثلا، هل أحكي بمجال عملي، أريد أسوي ميزانية فيلم راح أصوره في الدولة الفلانية، والبجت مالتي كذا والأيام مالتي كذا. بس هو يسوي الميزانية، وهو يختار الفورمات، وهو يقسم الأجزاء. هو شوف صار سوى أكثر من مرحلة، يعني دخل أكثر من ستيب، سوى واحدة بدون ما يأخذ مني إعاز. مو سوى أول شيء مثلا مجموع الميزانية وبعدين انتظر مني إعاز. لأنه هذا الفرق جدا مهم. بعد شوي راح نحكي ليش الذكاء الاصطناعي فرق عن أي شيء ثاني. لأنه الكمبيوتر دائما نفس الشيء، كنت تقول له شغلات ويسويها. الأكسل تسوي له فورمولا معينة مثلا ويحسب الحسابات هو. فهل هو هذا AI؟ لا. الاي اي اذا انت دخلت بكل خطوه، او على الاقل ما بين خطوه وخطوه مثلا دخلت بخطوه ثانيه حتى يكمل، صار الموضوع مو AI. فهذا الفرق الاكبر، بانه الاي اي جهاز، مو شرط يكون كمبيوتر. راح هسه نرجع على الموضوع، مو شرط يكون كمبيوتر يسوي مجموعه من الخطوات دون تدخل بشري. هذا الذكاء الاصطناعي، الارتفيشال، هو يعني المصطنع. يعني هو يعني الترجمة الأصح للعربي مصطنع، يعني الذكاء المصطنع، لأنه ما جاي من بشر. موجود دائما، ومن يعني أقول لك من الأساطير السومرية يمكن موجود. حتى فكرة الذكاء الاصطناعي بأنه جهاز أو آلة معينة تسوي إعاز بدون ما تدخل بشري، هذا موجود من زمان. هذا حلم يعني راود الأجداد قبل، طبعا من زمان. يعني خلينا أبدي لك من أول شيء معقد اللي صار. يعني نقدر نقول أكثر شيء قريب للذكاء الاصطناعي، هو سوينا عليه حلقة أصلا أنا وياك ببرنامج هل كنت تعلم، واللي هم بنو موسى. صح. بنو موسى الاختراعات اللي سووها الميكانيكية، كان مثلا عازف الناي يعزف الوحدة، يدخل إذا بدأ هو يعني يسوي شيء الوحدة. فهذا الهاجس بأنه الآلة هي يعني تسوي ما يسوي الإنسان، هذا موجود من زمان. ولكن الاي اي بشكل الاقرب للاي اي اللي احنا اليوم نستخدمه، يعني نقدر نرجع الى سنه 1950 بجامعه مانشستر. 1950 جامعه مانشستر، آلان تيورينغ. آلان تيورينغ
يعني اجى سوى شيء اسمه الإيميتيشن جيم. وعلى فكرة اكو فيلم اسمه الإيميتيشن جيم، بس هم ما عرجوا على الإيميتيشن جيم اللي هي لها علاقة بالذكاء الاصطناعي. الفيلم ما بدي يعني احرق الفيلم، ولكن الفيلم ناقش الجهاز اللي سواه آلان تيورينغ حتى يفك الشفرة الألمانية الإنجما. صح. اوكي، هذا اللي سواه، هو اللي سوى بالفيلم، هو هم سوى طبعا، ولكن والفيلم اسمه إيميتيشن جيم، بس هم كانوا ما يناقشون الإيميتيشن جيم. الإيميتيشن جيم او مرات يسموها تيورينغ تيست او تيورينغ بيبر. اوكي، اللي هو سوى جاب يعني يجيب جهاز ويجيب بشر عادي، ويجيب واحد ثالث. اوكي، الثالث ما يشوف الجهاز وما يشوف البشر، ويسأل أسئلة هذا الشخص الثالث، فالجهاز يجاوب على هالأسئلة والبشر يجاوب على هالأسئلة. ورا ما يخلص هذا التيست، إذا البشر الثالث ما عرف منو الجهاز كانوا منو البشر، معناته أنت يعني هذا هو الذكاء الاصطناعي. فهذا يعني أول شيء، أول بادر، يعني أول بادر بالضبط، أول بادر الذكاء الاصطناعي. بعدين بدأوا الناس يعني شوية ما تقبلوه، ما تقبلوه، يعني كان فورم أو شكل بسيط جدا من الذكاء الاصطناعي. بس إحنا حتى يعني كل حق يأخذ حقه، كل ذي حق يأخذ حقه. لا، آلان تيورينغ هو يعني يعتبر أساس. هل هو خطط إلى أنه يوصل اليوم للتشات جي بي تي؟ لا، ما أعتقد، ولكن هو يعتبر من يعني الأساس لفكرة بأنه جهاز يعطي أجوبة يعني ما يدخل بيه بستب إنسان. هي هنا الفكرة، إذا الإنسان ما دخل بأجوبة هذه الآلة في كل مرحلة، خلص أنت معناته الطيب ذكاء مستقل، ذكاء مصطنع، ذكاء اصطناعي لهذا الجهاز حتى يسوي. فبعدين راح الموضوع صار بأمريكا ب 1956 مجموعة، بدأ صار أصلا مصطلح الارتفيشال انتليجنس موجود أصلا يعني بال 1956. فالموضوع قديم، بس ليش هسه يعني الهبة تقريبا صار لنا قد خلينا نقول 2022 مثلا. لأن أنا أتذكر يعني أول مرة اطلعت على الاي اي أعتقد بال 2022، ما متأكد، بس أعتقد 2022 عن خلال برنامج الميد جيرني. كان أول شيء بالنسبة لي، فدخلت بأنه هذا شنو. بس هو الاي اي موجود من زمان، ويستخدم بالطب، يستخدم بالصناعة، يستخدم حتى بالحروب. صح. الصواريخ الذكية وما شنو، هاي كلها هاي يعني تفكر حسب المعطيات اللي تجي. يعني الصاروخ مثلا او يستخدموه بالحروب، يفكر اذا صار شيء منعطف معين هو يتوائم مع هذا الموضوع حتى يفكر بفكره بديله. فهو موجود من قبل. بس حتى السنسرات مثلا مع السيارات، حتى السنسرات يعني الكاميرات، اي شيء انه كان موجود هذا الشيء. بس احنا قبل ما نوصل 2022، هل باعتقادك 2022 يعني بدأت الطشة مثل نقول للعيال؟ هل باعتقادك ما بين 56 لحد نقول الثمانينات التسعينات او هو بالسبعينات والثمانينات ازدهر بشكل كبير بألمانيا على فكرة، يعني بس المعلومة يعني. هل ألهم السينما نمت هذا الشيء؟ أي طبعا أكيد. يعني نمت هذا الشيء بفكر الإنسان، بفكر الشيء. موجود أعمال هواية أصلا تتناقش الذكاء الاصطناعي. أصلا أكو فيلم مهم اللي هو الارتفيشال انتليجنس اسمه AI، اللي وصل للناس، هو إخراج ستيفن سبيلبرغ. أوكي. وبطولة جود لو. أنا رت أقول لك عليه هذا. هو اسمه AI يعني. هو أنا هذا أول شيء إنه خطر ببالي من الأفلام اللي أحبها كلش طبعا. ولكن طبعاً. الفيلم هذا من يراد يسوي؟ منو؟ هو أصلا الفيلم لستانلي كيوبريك. وستانلي كيوبريك هو اللي جاب ستيفن سبيلبرغ حتى يسوي الفيلم، لأن الفيلم كتابته أصلا. وكان راد يسويه يعني أعتقد، ما متأكد، بس أعتقد من السبعينات. وستانلي كيوبريك طبعا مشهور بأفكاره السابقة عصرها، يعني 2001 Space Odyssey اللي سواه دوخ الناس، بحيث الناس لحد اليوم هذا يقولون بأنه الأمريكان ما حطوا على القمر، واللي سواه هذا ستانلي كيوبريك فيلم مثل ما، لأنه هو سوى 2001 Space Odyssey. يعني مستحيل حتى نشوفه اليوم تقول يعني شلون. يعني هو كان عنده هواية أفلام، يعني هواية أفلام دخلت هذا الموضوع. يعني احنا حتى نقول يعني السينما ألهمت المفكرين أو السينمائيين أنه قبل ما يخترعون فيلم، قبل ما يسوون شيء، قبل ما يكتبون سيناريو، هل يروحون عند علماء
العلماء هذول اللي نموا الذكاء الاصطناعي حتى يستنبطون الأفكار من عندهم وبعدين يجون يخلقوها كفيلم. فأنت شنو برأيك؟ هذول يأخذون من هذول لو هذول يأخذون من هذول؟ يعني يروحون للعلماء مثلا، حتى لو نقول أنه مثلا فيلم حربي أو فيلم تاريخي، يروحون للمؤرخين. فنفس الشيء أنا باعتقادي الأشخاص هذول اللي مثلا ستيفن سبيلبرغ أكيد أنه راح عند علماء، أكيد راح عند مثلا شركات كبيرة أنه مثل ما يقولون للذكاء الاصطناعي أو شيء، أو كبدايات للذكاء الاصطناعي حتى يخلق سيناريو، بعدين أنه يطرحه ألهمت اللي دا يصنعون الذكاء الاصطناعي. هل هذا الشيء وارد ولا أنه عن الاثنين ممكن يصيرن؟ يعني ممكن هذا العالم أصلا اللي راح يخترع هذا الشيء وهو صغير شاف هذا الفيلم والفيلم ألهمه بأنه يسوي هذا الشيء. يعني ممكن العكس، ممكن العلم يلهم صانع الأفلام بأنه يسوي. يعني ممكن الحالتين ماكو. ما أعتقد الحالة يعني تروح من جهة واحدة بس، لا يعني أعتقد الحالتين من الجهتين تمام. يعني ممكن العالم يلهم صانع الأفلام وصانع الأفلام ممكن يلهم العالم. بس يعني أكيد، وهذا يعني من الأشياء اللي خصوصا السينما الأمريكية تعتني بها بشكل كبير، بأنه يجيبون ناس مختصين بأنه يستشفون هالأشياء. يعني حتى لو يسوون أشياء مستقبلية. دائما إحنا يعني مثلا خصوصا اكو فيلم جدا وهم ستيفن سبيلبرغ، فيلم جدا مهم اسمه Minority Report مال توم كروز، اللي هو يتنبؤون بالجريمه قبل ما تصير. فيلم مشهور جدا 2001 ما ذكر صراحه سنه بالضبط، بس اعتقد هيك شيء. الجادجتس او الاشياء اللي موجوده بهالفيلم يعني في وقتها كانت يعني غريبه، بس يعني في وقت بسيط وقليل كلها صارت موجوده. ليش عدنان ولينا مو كانوا يحكون سكايب يحكون بالفيديو، وبكذا كان احنا عندنا يعني هذا الشيء مستحيل. ولكن انا طفل وشفت عدنان ولينا وكبرت وصرت عالم وسويت، يمكن هو سويت نفس السكايب. فممكن التأثير يعني أنا ليش قلت لك موجود من أيام السومريين؟ لأن دائما الإنسان خصوصا بالسرد القصصي يحاول يعطي يعني شيء مختلف، شيء يحفز العقل، شيء جديد، ممكن يخلق يعني صراع، خصوصا صراع الآلة. هاي مؤخرا صراع يعني قبل كان عندنا صراع الآلهة والأبطال. بعدين شوية صارت الصراعات يعني قمنا نختار الصراعات شوية إلى ما وصلنا صار صراع الآلة والإنسان. دائما حتى تسوي قصة حلوة لازم تخلي الجمهور اللي قدامك يشعر بالخطر نفسه. فأنت شلون تخليه يشعر بالخطر نفسه؟ الخطر المشترك بأنه أنت بشر كصانع فيلم وهو بشر هم، واثنينكم راح تخافون من هاي الآلات اللي راح تطلع. ولكن ليش انتشر؟ يعني أني يعني وجهة نظري انتشر كورونا ممكن تقدر تقول لا انتشر لأنه بفلوس، لأن انتشر بأنه بيحقق بمدخول. كل شيء أنت تشوف أي شيء للمستهلك يستخدمه ويظل يصير عليه أبديت يتطور بشكل فظيع. أي شيء ثاني ما يتطور بنفس السرعة. زين، عندي سؤال. أنت بلشت من سكراتش، لو نفرض أنه على مجالك مثلا سكراتش صفر حتى للناس العربي صفر. بلشت من الصفر، تكتب سكريبت، تكتب ميزانية، تجمع الكرو، تكتب يعني تسوي ستوري بورد، كل هاي الأشياء تسويها أنت. باكر عقبة أو بعد تقريبا سنة أو سنتين راح يجي واحد كل هاي الأشياء بالذكاء الاصطناعي. الرسام بعد ما يقدر يرسم، المهندس أنه بعد ما يقدر أنه يهندس لك، يروح أي شيء يعني أنه يسوي لك إياه أنه على الذكاء الاصطناعي وانتهى الموضوع. مثلا ميزانية شركات، الوظائف راح تقل. هل الوظائف البشرية راح يستغنى عنها؟ هي هاي المشكلة اللي ممكن أنه بخطر. ما أعتقد. بس هذا السؤال دائما ينطرح يعني أكيد 100%. يعني اللمسة البشرية هي لا مو يعني
دائما ينطرح من يجي شيء جديد. يعني خليني أعطيك مثال. يعني تخيل قبل اللي مسيطر على التراسل والتواصل ما بين البشر مثلا الرسائل، واكو شركات تطبع الورق مع الرسائل، واكو شركات تطبع الظروف، واكو شركات تسوي الطوابع وهاي تدفع بها فلوس، واكو وظائف، واكو ناس يشتغلون بالبريد، واكو ناس يسوون الطوابع، واكو ناس يسوون ورق، موجوده وظائف يعني معتمدين عليها الناس كلها. اجى صار التليفون. اول ما جاء التليفون الناس اللي اشتغلوا بالطوابع قال له بانه هسه هذا التليفون مو راح يلغي ذولا كلهم يشتغلون بالطوابع، مو راح يشيل هذا. كل ما يجي شيء جديد القديم يتخوف منه. يعني لما صارت يعني الثوره الصناعيه اكيد العمال اللي كانوا يشتغلون بايديهم هم قالوا نفس الشيء، ولكن كل شيء جديد ياتي بوظائف جديده معاني البشر. يعني شنو المعنى؟ يعني بدل ما راح تشتغل بالطوابع راح تشتغل بالتليفون، هم يحتاج التليفون مثلا كذا. بدل ما راح تشتغل بايدك انت تحرث مثلا، راح انت تسوق السياره اللي هي تحرث، او يعني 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 تتجدد انه الوظائف، تتجدد وظائف جديده وتخلق وظائف جديده. السؤالك انت اللي خاص بالجانب صناعه الافلام حاليا، يعني اني من اللي انا جربت ودخلت موضوع الذكاء الاصطناعي بشكل جدا عميق. يعني على مقدرتي ما ادري اعمق شيء بعالم، بس على مقدرتي بشكل جدا عميق. لحد هذه اللحظه غير موثوق به الذكاء الاصطناعي، مشكله جدا كبيره. اول شيء ما عنده استمراريه، اوكي، وما تقدر تعرف اذا هو غلط او ما غلط. يعني انت ممكن يعني ما تقدر تجي تقول اكتب لي كتاب عن الحرب العالميه الثانيه وتعطي هذا البرومبت او يعني الامر للذكاء الاصطناعي وتنتظر الكتاب يعطيك اياه وتروح تودي المطبعه. لا ماكو شيء، لانه احتمال كبير بالصفحه الرابعه بدا يمخرط، يعني مثل العراقي ابد يعني مو موثوق. بس في هذه اللحظه الذكاء الاصطناعي، وخلينا نقول في مثلا في موضوع كتابه السكريبت او موضوع الميزانيه، هو كانه بيرسونال اسيستنت، يعني كانه مساعد شخصي. اجي اني اقول له مثلا ككاتب، اجي اقول له بانه اني راح اكتب كذا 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 وراح اسوي هالامور، انت لخص لي هذا الملخص ضمن هذا الشيء. هذا ترى يعني كانه كاتب عنده مساعد مالته، قال له سوي لي ملخص اللي اني هالفكره اللي سويتها. بس هو يسوي فكره من يعني من الاي تو زي، من الالف الى ياء، لا ابدا غير موثوق. والابداع يعني ما أقدر أقول ميكانيكي، بس أتذكر مرة صارت مظاهرة بأمريكا على لما صارت مظاهرة الكتاب، فكان شفت لافتة كلش حلوة كاتب أنه تشات جي بي تي didn't have child trauma يعني بأنه الشات جي بي تي ما صار عنده صدمة بالطفولة. فيعني شو راح يقدر يعكس هذا الشيء بشريا من خلال الكتابة؟ يكتب بشكل رائع، ولأول مرة يصير عندك عنصر الانبهار صراحة. لأول مرة يعني أنا أتذكر أول مرة شفت الاي اي كان من خلال الميد جيرني عن الديسكورد. دخلت الميد جيرني وسمعت بأنه كل شيء اسمه اي اي وكذا. أنا أعرف الاي اي طبعا، ذكرنا موجود بالأفلام وكذا، بس الاي اي المتناول بالإيد ما كنت عارف به صراحة. فكتبت بأنه أريد صورة على ستايل بيكاسو سبايدر مان بالصحراء. طب طلع سبايدر مان بالصحراء على ستايل بيكاسو. الصدمة اللي صارت عندي ما أوصف لك يا عمر. يعني رأسا حتى رح صحت زوجتي قلت تعال شوفي، ما استوعب الموضوع. ولكن مع الوقت هذا خلاص هاي يعني الانبهار، من يروح الانبهار ويصير موضوع طبيعي، لا تلقى الموضوع بأنه الإنسان راح يقدر الأشياء البشرية. وأكو أفلام يعني مؤخرا مهرجان ترايبكا بنيويورك أكو فيلم كامل بالاي اي راح يصير هو ميديوم، نوع من الأنواع، مثل ما مثلا دخل علينا قبل يعني فترة خلينا نقول من 2000 بدأ بال 2006 يمكن 2007 اللي هو ال 3D، الأفلام 3D نلبس نظارة وقالوا خلص السينما انتهت وكل 3D ما شنو خلص. بعدين صار الخيار عند المستهلك بأنه أنا شو كنت آخر مرة أنت شايف فيلم 3D نظارة 2011 على 11 آخر مرة. لا تكلش قديم، لا زين يعني قبل يعني فترة شوي بس ما انتهت تقريبا. يعني ماكو يمكن فيلم 3D أصلا يعني، مع أول ما طلع الهبة قالوا خلاص هو هذا وهو راح يصير وماكو غيره. بس ال AI
قاعد يلعبون على مسألة ليش هو موجود بكثرة. لأنه المستهلك يدفع، وارجع وأقول كل شيء بيه دفع من المستهلك راح يتطور بصورة مو طبيعية، وراح يعني تلقى بيه تنافس، لأنه كل منافس يريد يسحب المستهلك إله، فراح يسوي شغلات جديدة. يعني أني أجزم لك بأنه خلال حكينا هذا أكو منصتين AI فتحت لهالدرجة، أكو منصات AI حاليا موجودة، يعني غير المشهورات اللي هي مثلا يعني الأوبن AI والشات جي بي تي، أكو مئات. والمشكلة بأنه هاي التقنية مفتوحة للكل، يعني ماكو حكر على، يعني مو الشات جي بي تي هو محكور عليه، هذا عنده براءة اختراع وما حد نقدر يسوي غيره. مستقبلا انه راح يصير يعني شو اقول لك، انت المشكلات اللي تقولها يعني مثلا ما بي اللمسه البشريه، ما بي مثلا لحد هذا اللحظه. بس مستقبلا شلون راح يصير؟ راح يحدث نفسه وراح يعالج المشكلات. المطورين راح يعالجون المشاكل، فنسبه الخطأ ممكن تقل. يعني مثلا انت تقول انه على الكتاب مثلا واحد يكتب قصة اليوم فعلا، يعني حتى مثلا بالصورة مرات انه يشوف بالسناب شات او مال انستغرام انه يخلون الصور مثلا ميسي او غير ميسي او شيء، العين انه تجي من هاي الصفحة. هاي مستقبلا طبعا ممكن راح يحدثوها، قاعد تطور باللحظة أصلاً. قاعد يطوروها، فممكن انه مستقبلا راح يصير نسبة الخطأ أقل تقريبا 80%. عادي جدا، وراح ننبهر، وراح نقول واو، وراح نستخدمه سنة وبعدين الموضوع يصير كل عادي وينسي. ويعني السؤال سألتك إياه أول يعني من بدينا اللغوة، أوكي؟ أيوة. راح أرجع أجاوب عليه، راح بيه هواية جواب يخص هذا الموضوع. ال AI قلت لك التنافس اللي صاير خلى التطور مالته بشكل مريب وغريب. الاي اي خلال فتره الزهو مالته، اعتقد انه احنا نحكي على الميديا، ترى الاي اي أيوة. داخل بالطب وداخل بالصناعه وداخل بال يعني بالحروب وبالصناعه العسكريه داخل بهوايه اشياء، بس اني ما اقدر احكي عن الاشياء اللي انا افهم بيها يعني، فاحكي عن الميديا بس. الميديا مأثر عليه حاليا بس قليل جدا، ممكن تأثيره راح ينعدم بشيء يعني مهم، واللي هو اللايف شوز أو الشغلات المباشرة اللي هي الأخبار، الرياضة، صح. الحفلات مثلا. هذا شلون الاي اي يسويها، شلون راح يتدخل بيها، راح يظل هذه الاي اي بعيد عنها مبدئيا. ولكن الاي اي قلت لك راح يخلق معاه وظائف، راح يخلق معاه ناس تشتغل على الاي اي وتطوره بشكل معين. يعني ممكن اني مثلا يعني خلال 7 سنين ممكن اسوي فيلم كامل اي اي، بس ما راح اسوي لوحدي، راح اسوي اكيد ويا طاقم ويا ناس نفس الفكره. وراح يطلع الفيلم ونشوف بعدين تقبل الناس للموضوع شلون راح يكون. وصراحه المفاهيم يعني دائما تتغير. انا اتذكر قبل سنه تقريبا او سنه ونص كنت قاعد مع صديقي من السعوديه، وقاعد وكان شوي هو يعني يعني بحاله من اليأس بانه الاي اي شلون راح يغير الكذا. فقلت لا الموضوع بعيد وكذا هذه. لا من فتره لا شفت شغلات بالفيديو قاعد تصير بالاي اي، يعني لا مو طبيعي الموضوع، مو طبيعي. وممكن راح يدخل، بس اكو عنصر مهم جدا، اللمسه البشريه راح يتحكم بهذا، اللي هو الانتقائيه البشريه. لانه انت الشيء النادر، وراح ارجع انا راح اجاوب على السؤال هسه لانه هو دخل الموضوع. ليش انا سالتك على الذهب والحديد؟ الذهب اغلى من الحديد لانه الذهب نادر والحديد متوفر هوايه. الذهب نادر. فالاي اي يعني الناس ممكن تدفع ملايين الدولارات على لوحه فانكوخ، اوكي، والاي اي يسوي اللوحه نفسها، ما يدفعون عليه نفس الفلوس. هاي النقطة لأنه البشر راح يقدر مقدار التعب اللي اتخذ
بإنجاز هذا الموضوع. هذا اللي راح يفرق بالأخير. مثل يعني ندرة الشيء هو اللي راح يخليه مميز، هو راح يخليه مطلوب. لحد يعني أنا أشوف الناس لهاي اللحظة ممكن نشوف فيلم ب يعني CGI أو جرافيكس وننبهر بيه، يعني نقول واو شنو هذا الجرافيكس شنو. بس ممكن نشوف AI ترى مرات يسوي جرافيكس أو يسوي يعني خلينا نقول كونسبت أو موديلينج حتى أحلى من CGI، بس يعني عادي بالنسبة لنا لأن نعرف صار هيك سريع. فهاي السرعة التنفيذ تقلل أو توفر الزائد عن اللزوم تقلل من قيمته. راح يصير حديد وراح يصير الشيء الثاني هو الذهب، هو الغالي، هو الناس اللي راح تروح له. هذا اللي راح يعني بالأخير راح يكون هو الحد الفاصل. وصدقني بفترة سريعة جدا راح يبدي، وأنا بديت أشوف الناس بدت يعني تتملل من AI أو يعني ما عنده تقدير. يعني تراوي شيء هاي يقول AI حتى لو يعني على فكرة يعني مثلا ثاني فيديوهات نسويها احنا هاي AI بس أنا أشتغل عليها يعني أيام واشتغل عليها على 3-4 برامج أوكي يعني بيها تعب. بس اللي راح يشوفها يقول لك AI يعني خلاص اللي سواها الجهاز. فما راح يكون أكو تقدير يعني للمنتج هذا. لأنه ليش؟ لأنه يقول لك أوكي AI يعني يحسب انه هو يسوي او اي واحد يقدر يجي يدوس نفس البرومبت. فهو هذا راح يكون الحد الفاصل. بس راح يغرقونه بالاي اي الشركات. هذا الناس لازم يعرفوه بانه راح يكون يعني كميات هائله من شركات الاي اي وراح يتدخلون باشياء كل شيء. هسه بدأوا يدخلون طبعا بالصور بالمظهر. يعني قبل احنا اذا ما كنا راضين على فلتر يغير من شكل الانسان، هسه ممكن شكل الانسان كله تماما يكون متغير. قاعد يلعبون على شغلات المستهلك يطلبها لانه بيها يعني بيها فلوس. وكل شغله يعني بدت تطلع يعني مؤخرا يعني ما اقول بدها الاي اي بس اي بدا يستخدمها بشكل كبير. راح اسالك اني سؤال. اول ما طلع الايفون تتذكر تقريبا 2005 اعتقد هيك شيء، اول ما طلع الايفون كنت طب تشتري ابلكيشن. شنو هذا الابلكيشن؟ من تشتري شنو الاوبشنز اللي عندك بالتشتري؟ يا اما تشتري إلك يظل مدى الحياه إلك، يا اما تنزله ديمو ويطلع منه مرحله مثلا اذا اللعبه مرحلتين يوقف صح او تشتري صح ورا فتره وبدون ما احد يحس صار اكو موضوع ثاني اللي هو بانه شهريا لازم انت تدفع على الموضوع. بانه هذا الابلكيشن تاخذه ما تحس بس انت هذا لازم شهري تدفع عليه رقم. اوكي قبل تشتري كنت مثلا الابلكيشن كله خلينا نقول مثلا ب80 درهم بعمله الامارات. هسه انت لا دا تدفع 4 دراهم بالشهر وانت تاخذ بعدين تلقى نفسك دافع عليه 400 درهم بدون ما تدري ناسي ما تحس بيه. هاي خلصنا مرحله لا دخل مرحله جديده، مرحله اسمها كريدتس. بانه انت حتى مو اشتراك، انت الاشتراك اللي اشتركته هذا يطوك عليه كريدتس، يطوك عليه مثلا انت دفعت خلينا نقول 4 درهم 5 درهم بالشهر، هاي عليها 60 كريدت. شنو 60 كريدت هذا؟ تستخدم كانه فاتوره تليفون تستخدم منه يخلص. يعني يقول لك مثلا هسه بالاي اي روح سوي لها الصور حرك ليها سوي لها موشن اوكي هذه راح عندك 20 كريدت. فتلقى اشتراكك قبل ما خلص الشهر اصلا بدا يخلص او خلص، فلازم تروح تشتري كريدت جديد. وهسه راح يعني تذكروني بهالموضوع، الناس تذكروني بانه خلال سنه او خلال سنتين راح نشوف كل الابليكيشنز راح تكون مو بس اشتراك يعطوك كريدتس، راح يبدون يعطوك ارقام هوايه بالبدايه تحسب انه تكفيك وزياده، يعني كانه مثل كان عندك هارد وبيسعه هيك راح يصير الموضوع. حاليا الاي اي ما عدا تشات جي بي تي، واني حسب توقعي بانه تشات جي بي تي او شركه اوبن اي اي لما راح ينزلون سورا اللي هو المختص بالفيديو راح يدخلون هالموضوع. لأن حاليا الشركات المهمة بالاي اي يعني حتى يكون الناس عندهم معرفة خصوصا اللي تختص بالصورة يعني تسوي صورة ثابتة وتحرك الصورة. عندك الاوبن اي اي حاليا ما عندهم تحريك الصورة، عندهم بعدين راح يجي شيء اسمه سورا اللي هو الناس كلها منتظرته. عندك الليوناردو اي اي، عندك الرانوي، عندك الهايبر، عندك اللوما دريم ماشين،
وعشرات، وإن شاء الله هاي اللينكات نخليها يعني بالوصف مال الحلقة حتى الناس هذا تنبؤ للاي اي يروح يعني 100%. اعتقد راح يصير هذا الشيء. اكو نقطة انه ظلت ببالي من دا نتكلم هسه، حكايتك صحيحة. ليش دا اقول لك التخوف انه من المستقبل، تخوف للوظائف، تخوف لهذا. ليش دائما مثلا الزولية او الكاربت، نسميه الكاربت الهاند ميد يصير اغلى من اللي مصنوعة بالشركة. طبعا مثلا الروز رايز اوكي ليش انه الرولكس لانه هاند ميد يعني طبعا. يعني انه مصنوعه بالايد حتى لما نقول بالانجليزي. يعني كلامك منطقي انه العالم انه ما راح يعني تظل تستخدم الاي اي. ليش؟ اللمسه البشريه رايحه يظلون يستخدموه ولكن التقدير راح يختلف. طبعا لانه البشر دائما يقدر مقدار الجهد اللي اتخذ في صناعه هذا الشيء، صح، وبناء عليه يبدي يعين الامور. يعني مثل ما مثلا تشوف والدتك او زوجتك قاعده تطبخ من الصبح لحد ما تسوي لك الغداء وتجيب لك الغداء وتاكل، عاشتي شمه وعاشتي حبيبتي ايش يعني انت، لان قدرت الجهد. بس اذا هي امك او زوجتك جت من الدوام شويه لا ما يخاف. اذا امك وزوجتك جت من الدوام وجابوا اياها الاكل دليفري، راح تقول عاشتيك، بس عاشتيك ما راح تقول عاشتيك والله تعبتي انا اسف، لان انت قاعد تقدر التجربه والجهد اللي صار. فالانسان دائما حتى يعني اكبر مثال هو بالمقتنيات باللوحات بهالاشياء، كل ما ندرتها واحد مهم، يعني عدم وجودها بكثرة. والإنسان دائما يحب عنده بأنه أنا هذا الشيء عندي أني بس، أو أني من ضمن 200 واحد بالعالم عندنا هالشيء بس. هذا كلش مهم طبعا بالنسبة للإنسان. وتقدير الجهد بأنه هذا الموضوع لا أخذ جهد. لحد الآن أنا مثلا عندي فيلم لورنس أوف أريبيا، من أنا أحلى فيلم عندي بالعالم يعني طبعا. ويعني من الشغلات اللي تخليه أحلى فيلم عندي أنا بالعالم بوجهة نظري، أنا شفته يعني بشكل يعني متأخرا، يعني شفته أقدر أقول بال2006 يمكن. أوكي، فاللي انبهرت طبعا أنت قلت عليه 1900، أنا قلت لك عليه صح 1962. هذا الفيلم لحد اليوم 2024 ممكن يكون بنفس المقومات مع الأفلام اليوم. هذا الشيء مستحيل. فالتقدير بأنه هذا الشيء شلون سووه صار عندي بأنه أحسن فيلم بالعالم بوجهة نظري. التوب 1 هو عندي لورنس اوف أريبيا. فهذا اللي راح يختلف بالاي اي بالميديا، ولكن الاي اي راح يكون له يعني فوائد جدا كبيره. يعني انا بوجهه نظري اعتقد بالطب، بالهندسه، بس طبعا هاي اكو ناس هم يعني مختصين يحكون بهالشيء. انا احكي عن شيء يعني اللي له علاقه باختصاصي. سؤال، قول لي، هل الاي اي راح ينتزع السيطره من البشر؟ لا ما يعني مثل ما نشوف مثلا اي روبوت، الفيلم اي روبوت، ترمينيتر. انا بالنسبه لي من كنت متوقع من كنت صغير، يعني شفته من انا وصغير. على فكره من يومين كان، ما ادري الحلقه شو راح تنزل يعني، بس من يومين كان الذكرى ال40 للترمينيتر 1 والله. عمي كان عنده سينما، اوكي، كل يومية أقعد بالسرة الأول. طبعا المفروض واحد يقعد ديور، أنا أقعد بالسرة الأول. أوكي أول كرسي، لفة الهمبرجر مالتي. تعرف أنا كم مرة شايف الفيلم ترمينيتر الأول لو الجاجمنت داي؟ الأول أي الأول. إحنا كانت توصلنا الأفلام بالسينما يعني كان اسمه بالعراق الفاني يمكن شايفه 40 مرة بالسينما كل يومية. أروح الصبح بفترة أنه عطلنا مدارس، أنه الفترة الصيفية كل يومية الهامبرجر والبيبسي هذا مالتنا بالعراق، وأقعد أتفرج الفيلم. فهل أنه ممكن راح ينتزع السيطرة؟ هل أنه راح تصير روبوتات؟ أنت مثل ما تشوف الروبوتات والأليكسا والمادري شنو، هل ممكن أنه راح يسبب خطر على البشرية؟ يعني الجواب اللي راح يريدون يسمعون الناس اللي هو إيه يعني بعاطفة، بس أنا رأيي فعليا بأنه لا صراحة.
ما اشوف بخطر. راح يظل دائما مطوع الانسان هو راح يستخدمه بشكل معين او باخر، حتى لو هذا يعني الروبوت او الجهاز او اي شيء عنده ذكاء اصطناعي، بس اعتقد راح دائما يصب في مصلحة المستهلك وهو البشر. ممكن المضرة الوحيدة بانه البشر راح يكون كسلان اكثر. 100% صح. يعني هذا يمكن المضرة الأكبر. صح. يعني أنا مثلا عن تجربة بسيطة، يعني ابني عندي آدم، فقعد هو يعني من شافنا أنه داخل بالAI، فهو بدأ يدخل بالAI ما شاء الله. فعلى شات جي بي تي كتب كتاب أوكي، بس يعني البرومتس يعني، فقرأ لي الكتاب هو بوجهة على حد قولي، بس أنا هو يعني 4 صفحات 5 صفحات، فقرأ لي أنا أوكي بس شات جي بي تي يعني عرفت رأسه عادي. بس بعدين راواني او قرأ لي قصة هو كاتبها، لا الشعور عندي اصلا اختلف. واو انا لا تقدير اللي هو سواه. الانشاء تقصد يعني لما التأليف المخيلة مالته بالضبط. عرفت بانه هذا هو مسوي. فممكن انا دا اشوف من هذا عمر صغير بانه يتجه يسوي، جرب اول تجربه بانه يسوي يعني على AI او على تشات جي بي تي. انا بديت احفز حتى اراويه بانه رياكشني لا من انت سويت الجهد احسن. ما اعتقد الAI هو هذا يمكن المشكله الوحيده، بانه يعني احنا اذا بدنا نحكي على مدى مثلا يعني 50 سنه، يعني احنا اليوم صرنا يعني نطبخ بالبيت كلش قليل، يعني كل ديليفري مثلا، يعني دائما نحب نعتمد على شيء اسهل. فتخيل بانه احنا هنوصل بانه ممكن يعني المطبخ كله اصلا AI، وبس انت الصبح مثلا او قبل بيوم تقول اني وجبتي كذا كذا وتجي. هذا يعني هاي راحه عظمى يعني، بس راح تسويها بس راح يصير كسل. يعني الاشياء راح تصير بانه تكسل يعني البشر. بس ما اعتقد على الاقل بجيلي او حتى بجيل ابني، لا ما اعتقد. ممكن بالاجيال اللي بعدها، بس هل يشكل خطر على البشر؟ ما اعتقد. اني وجهة نظري لا، ولكن راح يطور البشر الى انه يدخلهم بمجالاتهم بعمرهم ما فكروا بأنه يدخلوه، أو يوصلهم مواصلهم بعمرهم ما فكروا يوصلوا، خصوصا بعلم الفضاء يعني المجرات هاي لا لها نهاية ولا بداية، واللي كل شيء نعرف عنها احنا يعني جزء جدا صغير وبسيط من هذا العالم الواسع لا متناهي، ولا نعرف عنه أي شيء. ممكن راح تزيد عندنا معرفة بهالأشياء، ممكن راح يفيدنا بهالمواضيع، ممكن راح يوعينا، راح نصير يعني كسولين أكثر. يعني ما استبعد للي شايف فيلم وول-E، تذكر وول-E؟ شفت لما يصعد فوق يلقى البشر شلون كلهم كسل، يعني ما استبعد ممكن يوصل هالمرحلة. ولكن هل هو خطورة؟ لا، راح يعني الإنسان كل ما يتطور أعتقد راح يحاول يعني يلقى شغلات تريحه، لا يلقى شغلات تريحه، بأنه يقعد ويسوي الأمور البقية غير واحد يسوي لها. هذا الخطر من ناحية كسل. ولكن بالتأكيد يعني مفاتيح العلم والأسئلة اللي ما نعرف عنها إجابات راح أكيد الAI، مو لأنه الكمبيوتر يفتهم، لأن الكمبيوتر يفكر من بدون مشاعر، بدون أجندة، بدون طائفة، بدون مذهب، بدون راح يفكر بالفكرة نفس ما هي وشلون لازم يوصل لها بحيادية 100%. فراح يوصلنا إلى آفاق مهمة جدا في المستقبل. بما أنه أثرت هاي النقطة على الأسئلة، شنو ممكن باعتقادك أصعب سؤال للAI ممكن تسأله؟ يعني سؤال أو سؤالين أو 3، سؤال صعب بالنسبة للAI حاليا. هواي اكو اسئله يوقف الAI رأسا انه ماكو، بس مستقبلا انه ممكن انه يعالجون هذا الشيء. شوف يعني مبدئيا الحلو، واعتقد من حسن حظنا بانه الAI يتطور وقاعد الشركات المهمه بيه بامريكا. راح تقول لي ليش؟ راح اقول لك ليش. لأنه أمريكا عندهم مبدأ الحقوق الملكية الفكرية مهم جدا وفوق أي شيء ممكن تتصوره. ويعني مهما شرحنا على حقوق الملكية الفكرية الأمريكية أشرح لك ما راح أنتهي. تخيل مثلا أني هسه بالفيلم أو بمسلسل أسوي، أريد أجيب أغنية أجنبية استخدمها، أغنية أمريكية.
هاي الأغنية الأمريكية اللي راح أستخدمها بالفيلم عندي لازم أروح أدفع للمطرب وللشاعر وللملحن وللموزع وللشركة. شوف الحقوق شون يعني كل الناس، كل هدول الشغلات، المسلسلات اللي نشوفها فريندز، ساينفيلد، هاي كل ما تطلع بنتفليكس، كل ما تطلع بمكان تظل فلوس تروح للممثلين وللمصورين، يعني عندهم حقوق الملكية الفكرية. هاي يعني شيء مقدس جدا. فمن حسن حظنا بأن الاي اي طلع بهاي الدولة، لأن الدولة جدا مهتم بهذا الموضوع. فحاليا مثلا حاول انت يعني روح مثلا تشات جي بي تي واكتب اريد صورة ويل سميث مثلا قاعد يمشي ما وين بالموصل محافظتي مثلا، راح يقول لك لا اسف انا ما اقدر اسوي شغلات الناس حقيقيين. ليش؟ مسألة الحقوق الفكرية، لانهم ما يريدون يدخلوا بهالمواضيع. فاكو قاعد تصير ليميتيشنز او تصير محدوديات. الشيء الاخر مثلا هسه الشركات الاي اي قاعدين يشترون من شركات الافلام افلامهم، يعني راحوا على مثلا وارنر براذرز، راحوا على باراماونت، على ام جي ام. ليش؟ اشتروا منهم الارشيف حتى يقدرون يستخدمون الاشياء اللي مستخدمه بافلامهم تطلع من ضمن البرومبتس او من ضمن الاشياء اللي هم ينجزوها بالصور او كذا. يعني يهتمون كلش موضوع الحقوق. مثلا اكو سكارلت جوهانسون رفعت قضيه بانه اكو واحده بالاي اي صوتها قريب من صوت سكارلت جوهانسون ووقفوه. فهاي الاشياء هم راح يحافظون عليها يعني لحد طبعا اذا دخل الموضوع الاي اي وسيطرت عليه القرصنه، هنا الموضوع راح يصير موضوع اخر. ولكن هذا بالمستقبل بعيد جدا، لانه حتى القرصنه تسيطر على الاي اي وتقدم للمستهلك بابواب مفتوحه، لازم يكون عندهم لازم هذا الموضوع يكون مو مكلف. حاليا هذا لا مكلف حتى يتسوى يعني. فيعني مو خطر على البشر في المستقبل على وجهة نظري يعني. هسه نقدر نقول الاي اي مو خطر، والاي اي ما راح يحل نفس الوظائف البشرية او تتقلص، تحل محلها شغلات جديدة يعني، بس يعني وظائف جديدة وأسئلة ما يقدر يجاوب عليها. ممكن نقدر نقول هل راح يكون الاي اي صديق للإنسان؟ مثلا يتكلم ويا أليكسا تجاوبه، لما يكون وحده، لما يكون مكان ثاني، هل أنه راح يكون مثل الصديق؟ يعني ممكن هذا راح يصير الشيء هذا، يكون صديق، أسئلة يجاوب عليها. هل أنه يصير مثل الإحساس البشري؟ ممكن هذا يصير الشيء هذا. هو طبعا سؤالك يعني يشبه هواي فيلم هير مال واكين فينيكس وسكارلت جوهانسون. شوف ممكن طبعا، لانه حاليا اكو ابلكيشنز يستخدموها، وانا واحد من الناس راح استخدمتها الفتره، اللي هي المديتيشن، اللي موضوع التامل. اكو ابس بانه تسمع ويقول لك انت هيك تفكر، انت هيك لازم تسوي، وتغمض عينك. فاوريدي هو صار مثل الصديق اصلا. واليوم السوشيال ميديا يعني صارت يعني تقعد، يعني اشوف انا اروح مرات قعدات عائليه، كنا احنا قاعدين على اساس المفروض احنا رايحين قعده عائليه، بس كنا احنا بتليفوناتنا قاعد اللي يشوف انستغرام، اللي يشوف تيك توك. فاوريدي احنا يعني وجدنا الصديق برا البشر اوريدي، لانه نتحكم احنا بيه، يعني نتحكم شلون، شو وقت، شو يسوي. يحب دائما الانسان اعتقد انه يتحكم، ما يريد واحد يرد عليه يقول له بشيء ما يعجبه. السوشيال ميديا ما يعجبك سوي له سوايب خلاص. فموضوع هذا موضوع مهم اعتقد، لما راح ينطرح بانه يكون الاي اي رفيق وصديق، راح نلقى هواية ناس تتجه له. ممكن بالمجتمعات الغربية أكثر، لأنه يعني يعني المجتمع مختلف، البيئة المجتمعية والبناء المجتمعي مختلف. ممكن راح يكون أكثر بأنه تلقى فعلا مثل اللي صار فيلم هير. الوطن العربي ممكن على أقل، ولكن يعتبر يعني عنصر جذب، وأعتقد راح يكون موجود. بس شلون وليش؟ هل هو الصديق اللي تشكي له همومك، أو هو الصديق اللي ينفذ لك أشياء معينة؟ يعني ما أعرف، بس بالأكيد راح يكون موجود.
بالنسبة للسوشيال ميديا يمكن حلقة ثانية يحتاج لها. طلع السوشيال ميديا هسه طبعا احنا يعني مركزين على الاي اي، واللي اريد احكي لانه انت طرقت انه على التليفون والسوشيال ميديا وحتى قربوا الناس تشوف. ممكن بس لا السوشيال ميديا حلقه واحده 765 حلقه يراد لها، 600,000 حلقة حتى لانهم غيرت حياتنا، مو بس اثرت بحياتنا يعني. بالسلب طبعا، بس ما اريد الشعب يحسن ان قاعدين نشوف الحلقات. بس اللي اريدها ما اعرج عليه موضوع الاي اي الاستخدام. يعني اريد شويه اعطي موجز بسيط بانه انت كمستخدم شنو الافضل بانه تستخدم الاي اي. لانه المروج عن الاي اي اعتقد غلط، بانه اللي هو اكتب لي كتابا من فضلك، فيكتب لك كتابه تروح تطبعها وتنزل وتوقع الناس. لا هو مو هيك. انا ذاك اليوم واحد يعني بالدوام قال لي تعال شوفك هذا الابلكيشن، قلت له اوكي. قال لي عمر أليكسا ما ادري شنو، ما ادري شنو الابلكيشن. قال عمر دا يمشي ووقعت عليه الشجره، غصن من الشجره، سوي لي عليها قصه. المهم سوالي عليها قصه، مو ظل صافن يعني شنو الموضوع. اي هو هذا اي بس بطريقه مرتبه، بس يعني اوكي اول مره سوالي انبهرت صح؟ انبهرت. اوكي ثاني مره سوالك راح تنبهر. سوالي مره، قلت له سوي لي مره ثانيه لانه اريد اوصل هاي النقطه. سوالي شيء ثاني، صار الموضوع لأن شفته سهل، لأن شفته صار بسرعة قدامك. بس لو هو قال لك اعطيني هالجملة وراح ارجع لك بعد شهر اكتب لك هالقصة، وجاك ورا شهر كتب لك هالقصة، راح تقول يعني راح يضل دائما نفس المباراة. تقدر العنصر الجهد. الاي اي الاستخدام الامثل له هو يكون كبيرسونال اسيستنت، يعني مساعد شخصي فعلا. يعني رتبي لي او رتب لي يا اي اي هذا الايميل. اريد اني اقول مثلا، خصوصا اكو مسألة مهمة جدا بالوطن العربي وهواي دول بالعالم. اللغة الإنجليزية دائما هي حاليا هي اللغة السائدة، وهي لغة العصر، وهي اللغة الفورمال بهواية دول. فالاي اي يعني مشكلته الوحيدة هي الثقة. من قلت لك مرات ما تثق بيه، ما تدري ايش راح يكتب صح او لا. بس ولكن راح يشيل هذا العائق. يعني بانه مثلا يجيك ايميل وتريد ترد على ايميل بشكل احترافي، فمثلا تقول للاي اي، تقول له هذا الايميل اللي اجاني من عمر مثلا، رد على عمر قول له انا اقدر هذا الايميل، بس انا وجهة نظري لا مو هسه بعدين مثلا. راح يرد عليك بالايميل بالترتيب كذا كذا، كانه بالضبط كانه سكرتير او مساعد شخصي. خابرته عمر اليوم دز لي ايميل، رد عليه قول له ما اقدر اليوم، ما راح اجيك عقبه. طب هذا السكرتير راح يخابر او يكتب الشيء. هالاي اي مساعد شخصي. هل اهم ممكن تستخدمه. عندي هاي الاكسل شيت سوي ليها على 4 أيام مثلا، دفع الموظفين على هالقد موظفين، سوي كذا. تخيل الاي اي، وخصوصا احنا خلينا نحكي يعني حاليا بالتشات جي بي تي، بعدين لما راح اروح موضوع الصور والفيديو راح نروح على ابلكيشنات ثانيه. بس التشات جي بي تي تخيله كمساعد، او تخيله كسكرتير او سكرتيره تريد تقول له او تقول لها بانه سوي لها الشغله، وانت المدير، انت راح تعطي اقل المعلومات واقل الاشياء، بس لازم القرار وشكل الموضوع واللي وين رايح لازم يتحدد من عندك. لا تعتمد بانه الاي اي هو راح يسوي، لان ما راح يسوي. انا اقول لك يعني ما راح يسوي، راح يرجع بالنص، راح تلقى اكو اغلاط اكو ما شنو، فيعني فشله بانه تسوي شيء وانت معتمد 100% وبعدين يطلع مو صحيح يعني. فاستخدم الاي اي التشات جي بي تي حاليا كسكرتيرة أو سكرتير إذا أنت مستخدم عادي. ولكن إذا أنت كمؤسسة مثلا، يعني أنا شفت من فترة الدوري العراقي مثلا سووا المباريات مالتهم عن طريق الشات جي بي تي. يعني قالوا بأنه عدد الفرق، إحنا عندنا مثلا 20 فريق، هذا الفريق لازم يلعب كل يومين مثلا مرتين بالأسبوع، عنده استراحة 4 أيام. هذا الفريق بالشمال مثلا، هذا الفريق بزاخو، وهذا الفريق بالبصرة، في المسافة هل قد كل لازم تعطي إحداثيات يعني والمعلومات الكافية والوافية للأي آي. رتب لي دوري ينتهي من يبدي من شهر 8 ينتهي بشهر 4، راح يسوي لك إياه.
بس انت اعطيت المعطيات كامله بانه انت ايش تريد بالضبط. فحسب انت يعني هل انت شركه مثلا محاماه ممكن تستخدمها بالمرافعات او صياغه القضايا، حسب انت استخدامك. بس للمشاهد اللي قاعد يشوفنا اللي هو برا الشركه وعادي، لا استخدمه كسكرتير او كسكرتيره، راح يريح عنك اشياء او راح يسوي عنك اشياء، ما راح يفكر عنك، ما راح يقرر عنك. صح. قرار والتفكير عندك انت بس. هذا بخصوص الشات جي بي تي. اما موضوع الصوره والفيديو واللي هو مختص يعني بالمجال مالتي اللي هو يعني صناعه الافلام، حاليا الى هذا الوقت يعني افضل محرك للفيديو اللي هو الرنوي. برنامج اسمه الرنوي، واللينك مالته راح يكون موجود يعني بالحلقه. هذا البرنامج اكو حاليا اكو اكثر من فكره لانك تسوي فيديو. اوكي. الفكره الاولى هو اللي يسموه ايمج تو فيديو. اللي هو شنو ايمج فيديو؟ انت اوريدي عندك الصوره، ممكن انت تكون مسويها برنامج اي اي، ممكن تكون مسويها بالشات جي بي تي، ومثلا ممكن تسويها بليوناردو اي اي. انا انصح بليوناردو اي اي. ليوناردو اي اي اقرب شيء يعني للصور السينمائيه، الصور الواقعيه. الشات جي بي تي شويه بعد يعني كرتوني، يعني يعطيك شغلات شويه بيها اكثر يعني قريبه الى الرسم. فتاخذ هاي الصوره وتروح مثلا خلينا نقول للرنوي او حتى بالليوناردو اي اي، وتقول له سوي. ليوناردو اي اي ما عنده نوع الحركه، بس تقول له حرك مقدار الحركه مثلا يعني من 1 إلى اعتقد الى 7. فانت الرينج قد تريد تحركها شويه لو هوايه. بس رنوي لا، ممكن تقول اريد مثلا تراك ان تراك اوت زوم لا بان ما ادري شنو، وتطيل البرومبت على الصوره هاي ويسلك اياها. الشيء الثاني اللي هو تكست تو فيديو. تكست تو فيديو تكتب انت مثلا انا اريد فيديو واحد راح سوى كذا كذا ما شنو. هذا الاغلاط بي اكثر، يعني ممكن تطلع هاي الشغلات الغريبه بالاي اللي نشوفها اللي الوجه هيك ما ادري هذه ممكن تصير بالتكست تو فيديو اكثر من الايمج تو فيديو. يعني انا انصح دائما بانه تستخدم الايمج تو فيديو، تسوي الايمج مالتك تختارها صح، وبعدين تروح تحركها ببرامج. انا انصح بانه تبدي يعني بعد بالبدايه يبدي بالشغلات الفري. يعني مثلا حتى الرنوي يعطوك كريدت فري بالبدايه، والهايبر مثلا كومبليتلي فري حاليا، يعني تماما مجانا. ممكن تستخدمه تجرب بيه اكثر لحد ما عندك تصير خبره، تبدي شلون تتعامل ويا البرومبت اللي هو الامر اللي راح تقول. مو هو يعني لحد الان قاعد يحاولون بانه يعلمون الاي اي بانه يخاطب مثل ما يخاطب الانسان العادي. يعني مثلا يريدون الاي اي تجي تقول له هاي الصوره مال عمر حرك ليها بحيث عمر يبين بطل ودا يقمز من العماره. يريدون هيك يوصلون راح يوصلون، بس حاليا موجوده. حاليا موجوده اللي راح تقولها بالبرومبت، تقول بانه تخيل مثلا في ليلا في شارع مظلم مليء بالامطار، لا يعني لا ينعكس عليه الا ضوء القمر، يكون عمر واقفا فوق سطح البنايه سعيدا بانه مثلا تكمل. عرفت؟ يعني اكو تقسيمات معينه للبرومبت شلون تكتبها. اذا كتبتها بطريقه غلط يعني ما راح يعطيك اياها صح، يعني 100% راح يطلع غلط. يعني فاكو ثقافه بان شلون تكتب البرومبت. الحلو بشات جي بي تي بانه بهواي اكستنشنز، يعني برامج ضمن الشات جي بي تي، بانه تحكي عادي، تحكي تقول اريد اسوي عمر قاعد يقمز ما ادري وين، هو يحول لك اياها برومبت حرفي تقدر تستخدمه بالبرامج الثانيه. هو عالم يعني عالم سوري مهم جدا، ينقص حاليا شيء مهم، وهو اللي راح يكون يعني الحد الفاصل ما بين بأنه المستقبل الترفيه مو كله ولكن جزء منه ممكن يكون 100% معتمد على اي اللي هو عنصر الاستمرارية. لحد الآن ماكو استمرارية بأي اي موجود. يعني ماكو ما يقدر يسوي كاركتر اوكي وهذا الكاركتر نفسه يطلع بأكثر من صورة ويطلع بأكثر من فيديو. اكو راح تشوف فيديوهات يقول لك موجود وتسوي كذا، وهذا مستحيل راح ما يطلع مضبوط، ما تقدر تستخدمه. يعني ماكو الكونتينيوتي بالفكرة. يعني أنا ما أقدر أقول راح أبدي أسوي مشهد مثلا
بالبيت قاعدين 2 قاعد يتغدون، سوالي 2 قاعدين يتغدون بالبيت، واحد شكله أسمر والثاني أشقر مثلا، بعدين أكتب له الاثنين دول يتغدون بالبيت طلعوا الحديقة، ماكو شيء، هو ما راح يجيب لي دول الاثنين نفسهم، مستحيل يجيب لي 2 ما ادري منين ثانيين، فماكو عنصر الاستمرارية. فلحد الآن صعب جدا انك تسوي مادة فيلمية متواصلة من الاي اي، ممكن بس ولكن باحتيالات وباشياء هواية وما تطلع 100%. فاعتقد هو هذا الجاي اللي يعني خلينا نشوف سورا اللي راح ينزل من شركة اوبن اي اي اللي هي مسوي شات جي بي تي، ايش راح يسوون، يعني هل شنو الفرق، هل راح يقدرون يعتنون بهالموضوع ولا لا؟ لانه بس يدخل هالموضوع هواي امور راح تكون الاحسن، راح ننبهر بيها مثل ما قلنا بالبدايه، راح نقول واو عظيمه، ما راح نتعود عليها، راح يصير عندنا شيء عادي وسهل جدا يعني مثل انت تقول هم من اسيستنت بالنسبه لي، يعني مثلا هسه مجالنا يعني من تسوي تقول له انه منتج لي، مثلا انا احكي لك على اختصاصي، منتج لي هاي المقابله، انت راح يمنتج لك هاي المقابله، صراحه اكو اغلاط اللمسه البشريه اوكي تقعد انه تعدل وراه، او مثلا ليش احنا دائما يعني اكو من زمان انه اوتو للكلر، مثلا تسوي عندي بالافيد او بالبريمير انه تختار كلر معين، بس همينه راح ترجع تعدل عليه، همينه مضاف له هاي من زمان انه الاي اي، تقدر تقول انه الاي اي موجود اصلا، الادوبي بريمير موجود مثلا اوتو فوكس ريزولف موجود حتى بالكاميرا، اوتو فوكس انت ما تستخدم الاوتو فوكس، تروح على الاسلوك حتى ليش، حتى انه تقدر انه تغير الالوان مالته، مثل ما قلت انه هذا الشيء. لا على فكره انا مرات يعني لو اسوي الشغله من الصفر اريح لي بهواي ما اراجع على الشيء اللي سواه اي اي، بهواي اريح فوق تصور. راح اقول لك شغله، تخيل اكو اغنيه انت مسويها جبناها على الكرتون مثلا، الأغنية المطرب المفضل وليد الشامي حبيبي وليد الشامي طبعا أخوي، أوكي أنا هذا المطرب المفضل إنه هذا وهذا إذا تذكر الأغنية أوكي من اشتغلتها يمكن ما راح تنجح نجاح أوكي بهالوقت، ليش؟ لأنه اشتغلتها من الزيرو وما حدا إنه راح يصدقها، لأنه اشتغلتها طبعا يعني أكيد يفرق، يعني لو ينسى أنا ما نسيت البارت الأول طبعا تتذكر طبعاً. أوكي هذا مجهود عظيم كان، حتى إنه إيش قد طولت بيها هذا وهذا. والحلو بالإنسان بأنه يعني يقدر الزمن، يعني حتى مثلا أنا مرات أشوف يعني أراوي أفلام الابني وهو صغير أوكي يشوفه حسب الفترة الزمنية، يقدر نوع الإفكت أو نوع السي جي آي، إذا قديم وزين ينعجب حيل بأنه شلون هو وهو صغير. فأكيد يعني لما تقدر الظروف المحيطة بأنه شلون سويت هالشي بذاك الوقت، مثل ما هسه احنا مثلا منبهرين بأنه أكو بطارية بأيام البابليين، احنا بس باتري موجود بكل مكان، احنا مو مثلا صح بس صح. احنا بوالي بأثر رجعي نشوف بذاك الوقت شلون قدروا يسوون هيك شيء، فهو صعوبة الأمر هواي يعني تلعب دور بهالموضوع صراحة. صح يعني يعني ايه اكيد راح تفرق بين اليوم من اسوي الكليب نفسه هذا وهذا بالاي اي الناس يعني لحد الان بصراحه ما اعرف ليش، لانه اساسا المطرب لانه يعجبني او دائما يعني حتى مرات بالجيم، تخيل بالجيم انه مخلي السماعه وقاعد اسمع هذا، اذا تتفرج المفروض واحد يشغل حماسي وما ادري شو، انا مخلي هذا وهذا. هاي الاغنيه طبعا اول شيء يعني لازم اذكر بانه يعني تعاونت بها ويا المخرج الصديق مهند ابو خمره اللي هو اختصاصه كان هو أيوة. الكرتون صراحه. الاغنيه صار بها شيء غريب بانه رجعت نجحت يعني ورا وقتها تقريبا بسنين على التيك توك، فجأة صارت ترند وفجأة صارت يعني مرة ثانية. بس إيه طبعا لو مشتغلة هسه ما حد راح يصدق أنه يقول لك هاي AI وانتهى الموضوع 100%. أكو بس شوف يعني أتذكر مرة اشتغلتوا عليها أكثر من شهر تقريبا شهر، لا وين 4 شهور 5 شهور تقريبا. طولتوا بيها بس أنا أقول لك مثلا هسه راح تشيك على يعني أنا أشوف الساعة إحنا على وشك يعني، بس حتى ننهي اللغوة بشيء أني تجربة عندي. أوكي. فيلم حوجن. أوكي. بديت طبعا فيلم حوجن لأنه فيلم يعني فانتازي جديد شوية علينا عربيا، فتحضيره كان مختلف عن أي فيلم أنا سويته قبل أو أعتقد عن أي فيلم راح أسويه بعدين.
فقعدت بالبدايه حتى اقنع اول شيء المستثمرين بالفيلم بانه شنو الفيلم اللي شايفه، وبنفس الوقت حتى اراوي الطاقم اللي وياي بانه شنو الفكره انا اللي ببالي، شنو اللي اسوي. ما احكي لك المراحل اللي اشتغلتها. يعني اول شيء سويت شيء اسمه اللوك بوك. اوكي، هذا اللوك بوك طبعا لحد انا محتفظ به، يعني موجود اراوي للناس بانه اشتغلته. هذا اللوك بوك لازم يعني قاعد تقريبا اشتغلت عليه 20 يوم اجمع صور من الانترنت، من افلام، من صور اشوفها مثلا إلستريشن مرسومه رسم القاها بالجوجل، وادور لازم عن نفس الشيء واجمع هالصور واخليها، وهذا بهذا اللوكيشن وهذا بهذا المكان. والشيء الاقرب اللي انا ببالي اخذ مني يعني ما بين 15 ل 20 يوم حسب ما اتذكر. بس اللوك بوك، ورا اللوك بوك رجعت هذا اللي هو اراويهم الفكره مالتي شنو. بعدين لازم نسوي شيء اسمه الكونسبت ارت، اللي هو لازم نرسم كل موقع نفس ما هو راح يطلع بعدين. وبعدين سويت المود بورد، وبعدين سويت البروبس، وبعدين سويت الاكسسوارز، وبعدين سويت الملابس. هوايه الاي اي يعني اختصر ذني كلن صراحه. يعني اذا اذا اللي صار ويا بحوجن هاي المرحله اخذت مني شهرين، يعني اقدر اقول لك هسه تاخذ من اسبوع. تمنيت انه يكون هذا موجود بذاك الوقت 100%. مو بس راح تاخذ من اسبوع، راح تكون اقرب للي ببالي. لانه اني بالسيرش كنت اسوي اشوف الصوره الاقرب على اللي موجود ببالي، بس الاي اي ممكن يوصلك مرحله يعطيك اللي موجود ببالك. فغير عن بانه راح يكون اقرب للصوره اللي بدماغك، الوقت اللي راح يستهلك اقل، والجهد طبعا اقل يعني. فراح يفيد اني كمخرج، راح يفيدني جدا بهاي المواضيع، خصوصا المواضيع اللي واللغة لازم تنتهي يا عمر. اني اسف جدا بس هذا وعد، خلصت الساعه. والاي اي اعتقد طيران اليوم يعني اكبر من حجمه. لا مو اكبر الحديث يطول له بصراحه، يعني انه لازم ما كله خلص، الساعه بعد خلصت. شكرا عمر، اشوفك بالحلقه الجايه. شكرا جزيلا، مع السلامه. باي باي.